سنفرة علاش track كيما هذا توا؟ خدمت، شوفوا 200 جي ليه تفرجوا انتوما توا جايين السيد ليه تناك سبي خدمتي ودنيتي، عندي ساعتين نستنى، بديت déjà صار في ال react يعني راهو جوي باهي. السلام عليكم الاولاد، بوسعاده وبوسعاده كالعادة react جديدة الاولاد، واليوم جبنا لكم فابيو وسنفرا react تتصور المرة الثانية، شيء من الله وشيء من عبد الله. ال react الاولى هيك ما جاش من الاول وخلطت من بعد، déjà هاكم ريتها من اول فيديو في الدخلة. والحاجة الثانية اللي الصوت ما تسجلش، ما فهمتش حاجة، فاز جديدة هذه تعمل لي فيها التكنولوجيا ال PC. حسيلو الاولاد let's go نسمعوا ال track. حق حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق كي نطقوك العالم الله، كي تعري وتوري مش يقولوا تبارك الله، يقولوا فلان ماهوش راجل بنته طلعت الله الله. حق حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق كي نطقوك العالم الله، كي تغنيش تقري وراك الذر حسبها مرة، باقي لغة حرقة وشيخة فسد ونبات البر. عرقت واني طالع هابط، حتى اني عرقت واني قاعد، يعني واني قاعد وبرا عرقت، بيت سخونة وهاك تشوف. Let's do it مامي، نسمعوا برا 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 برا، سامعين واحنا مازلنا كي سمعناه الاولاد، نعاودوا نسمعوا على خاطركم. سمعتوش من الاول انت حقا بعد هيك. بورش ومرسيدس. باسبور مش مسالم خو جايزين لابا الخير يا تشاو، خلي لاميف تغور ديك لاكا. لهني شوف التكنيك اللي باش يخدم به توا، شوف باللي هو المشكلة اللي احنا وخواتنا الجزيريه في اللغة، مشكلة صعيب في اللغة، لا اكثر اقل، اما التكنيك مش عادي. بيلا ولا نوتشي شربوني وسبيت لا كوفا، القبايلي راه خوك لي جون دا فينوفا، روكفيلر روكفيلر ما نطيح شامبان. سمعتك لما نطيح شامبان محلاها، اسمع فينوفا روكفيلر روكفيلر ما نطيح شامبان، بوبيلر بوبيلر طلوع فوبا مرو ماركيت انا فيا جن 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 ما ندير ستوب لو كان شفتك تنجم. مش هذه شخت عليها بكري، هذه انت ما لخطتش عليها، شخت عليها مش عادي. جن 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 فوبا مرو ماركيت انا فيا جن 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 ما ندير ستوب لو كان شفتك تنجم، مش نورمال راح تقولوا كاع بالهبل، وانا ماني فيك غير بالخردل، تونسي تزيري تنسير على الله، كي نحكي وراه شكون ما شكون خلا دوبلي وتكلا، غير ما تنكر انت تسمعني وتبلع. فما برشا تفيد الفترة هذه ما بين تونس والجزائر، برشا بلينغوس وداك كلاي وش اسمه هذية برشا برشا، حتى شو اسمه سمي معايا موكا عنا برشا. فما انفتاح يعني في الموسيقى، ما بين الموسيقى فما انفتاح المصرية المغاربة كيف كيف اللعبة تحل شوي. اما كاميرا قمقومه زاد مصورين بها الراجل contre-jour، معناها مش مقابله ولا علاقة عادي. كيف خمسة بولا يسمي ضرب ليك طورو خوينتا يدي قلت لك تكنيكات هبلوني، هبلني تكنيكات سي كيمو براس سميتك دريجين كما نصور كيمو حسبي الله ونعم الوكيل، احلى كيمو في العالم ديما في الرياكتوات خويا قص عليه. يوم انا كر دمي في السير والكلاب قاعد تنبح، حتى وقتي نشوفو بالرولكس عطات لافي، ناخو حقي يا منتي ما توليش لك ميبي. فهمت شنو هذي انت ما توليش لايك مي، لايك مي. شوفني البرزة مولا ماتش ماني دولة، لبس البيبي رولكس بيتش تاقي مولا، شوفني البرزة مولا ماتش ماني دولة، لبس البيبي رولكس، لبس البيبي رولكس محليها، لبس البيبي رولكس. انت دخلت لهني، انت حضرت على سنفرة بكري. بيبي رولكس تقسيم ديما والعرش على التاكسي، عبيد بالعام موزيكا تقليد، نعيش مهبول جن تقليد دول سالجي. هذه ظهر لي في شو اسمه في سوسة، عبيد بالعام موزيكا تقليد، نعيش مهبول جن تقليد، بلاتينيوم سوسة بارامو هذه هيك نورمال. دول سالجي لانه فوبيا ديما فاليدي، ديما بالرولكس لاقي وقتي وعنا كاليتي، بالميزيريا صنعنا الحل وبيتو فيه، توانسة وين المظلوم مش متنفيه، الميزيريا لقينا الحل وبهتو فيه. سبورة راه بالرسمي خويا سنفرة شنيا 2015 وقت اللي طلع، شوف التحول في 8 سنين، الحل هو الراب موزيكا، كل واحد ينجم يلقى الحل نتاعو صاحبي. خلق. حقنا الحرية، البحر قداش يتفنى فيه، ديما كيريا وكيف اللي لساني تو ناسيك، شم في العالية بخلف جمهور شبقالية. محلاها هذه وقفت عليها بكري، اي محلاها حتى كيش خدمها بانية. ناسيك شم في العالية بخلف جمهور شبقالية، وين مالية غربة حسبة برانية، ومعنا العالية بقي تحت الحيط مكالية. جميلة غربة حسبة برانية، معناها حتى كي تغربت صاحبي حسبوني براني صاحبي، عمرك ما تولي ولد بلاد غادي. برانية ومعنا العالية بقي تحت الحيط مكالية، ديما في الرالية دعوة الحنينة تبقى دواء، حتى وقت نشوفو بالرولكس عطاك لافي، ناخو حقي رفران مش عادي. غنوها الزوز في اللايف، تغنيت في اللايف هذه؟ انا سنفور في الليل هو يصور في الكليب، عنده شوكيز عنده فاز، قالوا برا امشي معايا تو نزيدو نعملوا لها دقه، نزيدو نعملوا لقطة غادي صح. شوفني البرصه مولا ماتش ماني دولة، لبس البيبي رولكس بيتش تاقي مولا. فما تراك اللي هبطوا اللي نستنى فيه مش عادي، في دخله دركفنيه عروبي هكا هبطوا سبوتيفاي، مازال ما هبطش الجملة يا ودي. مازال ما هبطش الجملة، هبط ريل وهو في لايف شوكيز وعرفتك واقف الغنية تمشي مش عادية، باش ترشق عرفت كيما دوري هذاك جاي في اثنين زغرت. كان راهو سنفرا لاني يخدم حاجة كيك راهو باهيه، كازو يخدم بها برشا reel قبل ما يهبط ال track، يحرك بيه الاجواء، يسخن العباد، يخلي العباد تستنى باش وقت اللي يهبط تاعك كل بوش القوية من الاول. وتا تشوف ال track اللي هذاك. شوفني البرصه مولا ماتش ماني دولة، لبس البيبي رولكس، لاني تحسوا شيخ ميت، لبس البيبي رولكس، تحس اخر سهريه لهني وشيخ مات هكا. نشجعوا على التصوير لك اني تونسي وما نعرفهاش البلاصة هذه، معناها صوروا لنا خويا، خاصة انه يجي واحد من الجزائر شقيقه ويصور لك حاجة هيك، معناها الشعب الجزائري الكل خويا يقول لك نمشي لتونس شوف محلاها البلاصة، خويا صوروا لنا برشا هيك. اباي مش عادية، مش عادية البلاصة، مش عادية bro، مش عادية البلاصة على الاخر، على الاخر برشا برشا. رايك في ال track صاحبي اللي سمعته المرة الثانية؟ مرة وش ترى سمعته؟ ايه عاود احنا تو واش نعاودوه؟ track مزيان خفيف هيك صيامي حاجة بتاع تو صحيح. تاني ال remarque اللي عملتها في ال react اللي بكري ما عملتهاش توا، اللي هو ال track مش وقته، كان راهو بط قبل bro هذا نتاع سيف ونتاع باش تخدم حفلاتك فازاتك شوكيزواتك دنيتك باش تحفل بكلب بالضبط، فهمت؟ يعني كان راهو هبط track كيما هيك من اول الصيف. بلاصة مزيانه على الاخر. شديت التليفون وامي رياكتيت وامي خويا الاولاد، ما تنساش تعملوا علينا تلا في الانستغرام بوسعاده وبوسعاده كالعادة. تستحق اي حاجة غير الفلوس كلمني. باي باي.